السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نديرو كيف كيف la génoise، راح نديرو une tarte تاع anniversaire بنت خويا، طفله صغيره. راح نديروها كيف كيف، نديرو كاع les étapes واش راح نديرو في l'anniversaire. راح نبداو ب la génoise. La génoise راح ندير recette واحدة اخرى، ماشي اللي درتها déjà l'anniversaire تاع ماما. Bon، هاو ال moule تاعي، السنيوه تاعي طويلة واحد 45 على 35 سنتيمتر. هاي ليك درت لها papier cuisson. دوك نلصقو ب la pâte parce que يزغد لي. واش عندي في la génoise تاعي؟ يعني حندير 3 couches، صافي. ندير 3 طبقات، كل طبقه هادو هما les ingrédients اللي يكونوا فيها. Bon، واش عندنا؟ عندنا 4 حبات بيض، عندنا 90 غرام pardon 120 غرام سكر و120 غرام فرينه، وعندي شوية la vanille، وعندي colorant احمر. راني حابة نديرها، راني حنديرها حمراء. علاش عندي 120 غرام سكر و 120 غرام فرينه؟ شوفوا، كل حبه بيض عندها 30 غرام سكر و30 غرام فرينه. كل حبه بيض توزن السكر 30 غرام، فرينه 30 غرام. هذه هي، صافي. انا كي درت 4 جيني 120 سكر و 120 farine، 120 غرام 120 غرام. نقص ندير 3 جيني 90 90. نبداو. Bon، هاي ال client تاعي من تحت درت ما سخون، هاوليك هاو يبان لكم. راني حنضربها فوق الماء سخون، نضرب البيض ديالي فوق الماء سخون باش يطلع لي خير. بسم الله. الحبة الاولى، الحبة الثانية، الثالثة، الرابعة. نديرو السكر ديالنا، ونبدا نضرب شوية، نضرب حتى يطلع لي ماشي شوية. بسم الله. البيض تاعنا شوفوا دوبله ولا تريبلا، ضربته مليح مليح واحد 6 دقائق ولا 7 دقائق حتى ل10 دقائق، ما تتقلقوش عليه. وضربته فوق الماء سخون. دوكا هذا الماء سخون ما نسحقوش نحيه، ندير الفرينة بلا الماء سخون. Voilà، دوكا نبدا ندير الفرينة تاعي على 3 fois ولا 4 fois. فرينه، بسم الله. و en même temps ندير la vanille وندير ال colorant. Voilà، ندير la vanille، ندير colorant. هاوليك هكا ال colorant درت شوية، ونشوفوا واش حتخرج لي la couleur. دوكا نبدا نضرب بال fouet غير بالعقل. بسم الله. نطلع من تحت للفوق. هكا نزيد la deuxième، نزيد شوية colorant parce que ني حبتها تجيني حمراء بزاف. Voilà، malgré que مازال ما تفتحولي، مازالو محبب، بصح مانيش حبتها كي طيب يولي لي داك الغوج كشغل هي طيبة هي حمراء وخلاص، حبيتها rouge rouge. ماهوش un rouge، هو un marron. Pourtant انايا شريت روج. هكا نزيد الفرينة الاخرى. ال four تاعي راني دايراتو يسخن، راني شعله تاع الغاز، ماشي four électrique. راني اللي يشعل لي غير من تحت، يشعل لي غير من تحت. ندخلها، درتو يسخن، نقصت له شويه، درتو في ال 7. هو انا ال four تاعنا حتى ل 8. ندخلها تنشف، تطلع لي شوية تنشف، نحيها، ماشي لازم تحمر. قلت لكم نكمل les 3 اللي راني حندير 3 couches. هذه la première، نكمل la deuxième و la troisième، نفس les étapes. هادو هما les étapes اللي حنديرهم هكا. Finalement ال colorant marron ماشي روج، تكلخت لي، mais bon معليش، دوك la deuxième نديرها روج، نديرها في الوسط الغوج ولا نديرها في ال marron، نديرها في الوسط. Voilà la couche الاولى تاعنا راهي واجده، نفرغوها في هكا، نجيبو السنيوه تاعنا. ال moule تاعي هاني جبتو، درت له لصقته ب la pâte من تحت باش ما يبوجيليش. دوكا نفرغ préparation تاعي، بسم الله. نفرغها، ندخلوها للكوشه ونشوفوها كي توجد، ونكملوا les préparations اللي قعدت ليه. Voilà البنات، la génoise تاعي راهي واجده. هاي ليك، درت 3 couches، درت زوج روج وواحدة marron. دوكا تيك انا مانيش راح نشبحها اليوم حتى الغدوه ان شاء الله باش نشبحها. دوكا نخبيها في فريجيدير حتى الغدوه ان شاء الله باش ما متولينا مليحة la génoise. يا اخي la génoise كي تخليها تبات لي تقدري تخدمي بها خير، تريح bien. نخبيها وغدوه ان شاء الله نشوفوا كيفاش نشبحوها كيف كيف. هاي ليك هيك، نخليها انا في ال papier تاعها باش تعاوني باش نرفدها. ال deuxième هاي ال troisième، نغطيها ب sachet ونغلقها. غدوه ان شاء الله نشوفوها كيف كيف كيفاش نشبحوها. دوكا حنديرو la crème. La crème انا واش راني حندير اليوم؟ حندير crème mousseline. Crème mousseline هي crème pâtissière مخلطه بالزبده. Voilà شغل crème au beurre. والمهم crème mousseline تجي خفيفة بزاف وبنينه وكيما نقول اقتصاديه. كي ديري غير la margarine، ديري crème au beurre شوية تستقام. هادي بنينه وتقطع بزاف. En plus اليوم نبدلو، la dernière fois درنا crème au beurre، اليوم نديرو crème mousseline. واش نسحقو فيها crème mousseline؟ عندي لتر حليب، عندي 100 غرام مايزينا، عندي 150 غرام سكر، سكر على حسب الذوق، هي باش تجيني حلوة parce que مازال حنزيد لها la margarine. اللي حاب ينقص السكر ينقص السكر. وعندي زوج مغارف فرينه، وعندي الزبدة 500 غرام. هذه ما نسحقوهاش اليوم، غير باش نقول لكم باش تشوفوا باش ما ننساوهاش، نسحقوها كي تبرد لنا la crème. نبداو نديرو ريت الحليب، voilà، و la vanille. La vanille هاي اللي كاني دايرتها هنايا. ريت الحليب، نخلطو كلش على ضربه. نزيدو la maïzena، قلنا 100 غرام مايزينا، يعني بالمغارف. واحد. واحد 6 مغارف هكاك، 2 مغارف كبار فرينه، 150 غرام سكر. قلنا سكر انتي وال goût تاعك، انتي والحلاوه اللي حبيتوها. نخلطوهم دوكا، نخلطوهم مليح ونديروهم فوق النار حتى تعقد لنا ويطيبوا لنا. هذه crème pâtissière normale كيما كاع نديرو crème pâtissière. كاين اللي يديرو crème pâtissière بالبيض، يديروا لها بزاف البيض، وهي في الصح la crème mousseline تجي بالبيض، تجي بال jaune d'œuf، يجي فيها jaune d'œuf واحد توصل حتى 5 jaunes d'œufs في النص ريتلا حليب 4 5. حنا درناها اللي ما يحبش البيض. انا اصلا crème pâtissière نخدمها بلا بيض، c'est rare وين ندير لها البيض، غير كي تكون crème citron ندير لها البيض، ندير لها jaune d'œuf هكا. نديروه يغلي فوق النار حتى تعقد لنا مليح، نعاودو نولو. la crème تاعنا عقدت، شوفي عقدت، نزيد نخليها شوية طيب لي. ها شوفي دوك نشوفو كيفاش نديروها باش نخبوها. voilà نخلوها غير طيب شوية باش طيب لنا la maïzena والفارينه. la crème تاعنا طابت، دوكا نفرغوها نديروها في حاجة تكون شوية plat، نخلوها تباتنا ليلة كاملة باش تبرد مليح مليح مليح، باش غدوه نخدمو بها facilement. نغطوها مليح، نخبوها في فريجيدار، غدوه ان شاء الله نخدمو بها مع البسكويت تاعنا تاني اللي درناه وخليته يبات باش غدوه نخدم به facilement. غدوه نشوفوا la deuxième étape تاع la crème ونشبحو كيف كيف la tarte. voilà شوفوا هكا انا راني حنحشي بها البسكويت اللي درتو، هذه هي الحشوه تاعي crème mousseline، نديرو بها la tarte بزاف بنينه، اصلا crème pâtissière بنينه كي تكون vanille. نزيدو لها غدوه نزيدو لها الزبدة. شوفوا كيفاش نخدموها، نغطوها papier film مليح، نحطو هكا voilà، نلصقوها معاها باش ما يديرناش باش ما ديناش la vapeur، ديك la vapeur ترجع ما وتقطر عليها هكا. دوك انا ما نديرهاش فريجيدار، نخليها حتى تبرد parce que بنزلها سخونة بزاف هكا. نغطوها نخبوها فريجيدار ليلة كاملة، وغدوه ان شاء الله نكملو نشوفوا واش نديرو بها. عاودنا ولينا البنات باش نكملوا la crème mousseline تاعنا ونكملوا la tarte ديالنا اللي خليناها باتت. و la crème mousseline تاني تخدمنا la préparation الاولى اللي هي crème pâtissière وخليناها باتت باش تبرد مليح. دوكا نكملوا la deuxième étape. والبسكويت تاعنا راهو هنايا تاني درناه البارح. واش نسحقوا؟ قلنا 500 غرام تاع زبدة، هاليك وين راهي من 400 حتى ل 500. نشوف انا وين نحبس. واش راني حنزيد لها؟ عندي كاكاو، انا غير على la couleur وال goût تاع noisette، عندي شوية جوز هنايا رحيتو تاني باش نغمي به la crème تاعي. نبداو نحط الزبدة تاعي وندربها، ندربها مليح، من بعد نبدا نزيد لها، ما نكملهاش نخلي واحد 100 غرام ونشوف. نبدا ندربها دوكا بال batteur مليح حتى ترجع لي pommade باش نبدا نزيد لها la crème ديالي. استنى باش تجيني facile. هاي لك كنت غطيتها باش ما تعرقليش. شوفوا دربتها حتى رجعت لي pommade، هاي لك دربتها مليح. دوكا نبدا نزيد لها crème pâtissière ديالي. voilà شوفوا نزيد لها بشوية وندرب حتى نكمل كاع crème pâtissière ديالي. ندير لها l'arôme لاني حابة قبل باش نكمل. عندي هدايا تاع noisettes، voilà ندير لها هذا ال cacao noir. انا درتو غير على la couleur parce que اني درت لها les arômes، هذا غير باش تجيني foncée. ندير شوية برك، voilà ما درتوش كاع. وندير شوية من هذا الكاكاو تاني بني marron، هذا البنين تاني هكا شوية. وندير شوية تاع الجوز تاني هكا، ونبدا نضرب. هادو مازالني نسحقهم ونبداو. la crème تاعي راهي واجدة، هاي ليك شوفوا، هاي ليك ها خفيفة وبنينه وما عندهاش différence بين la crème au beurre. شوفوا ضربوها مليح مليح حتى تذوب كاع هذيك crème pâtissière وتدخل مع بعضها. شوفوا قطعت لي مليح صافي. درت انايا 400 غرام، نحيت منه هذا نص 100 presque 100 صافي. درت في الريتله تاع crème pâtissière درت 400. voilà نحطها à part دوكا ونبداو نوجدو la tarte ديالنا. دوكا حين نبداو la tarte ديالنا. bon عندي ال sirop طيبته البارح، كاس سكر وزوج كيسان ما، ودرت له نسكافيه. toujours نحب ال sirop تاعي نحب ندير له l'arôme تاع نسكافيه. voilà نبدا نشربها. هكا شربتها، نخليها تشربه لي شوية ونبدا ندير la crème تاعي. la crème تاعي درتها في poche à douille باش تجيني سهلة. بسم الله. الجوز قلنا اختياري، كل واحد واش يحب يدير. كاين اللي يحب جوز، كاين اللي يحب فاكهة banane، كاين اللي يحب les fraises هكا. ونزيدو la couche deuxième من الفوق اللي حنديرها كاكاو. هكا نحطها niveau واحد. درت الوجه من تحت وهذا الظهر. نزيد ثاني تنشربها مليح باش تجيني مشمخه. شوفوا يتشرب لي facilement، ال biscuit جا خفيف. كمل ندير لها la crème كيما درت الاولى باش نخدمها facile. نكمل نزيد لها الجوز. هكا باش تجي بنينه la crème. كي تكونوا تاكلوا toujours تصيبوا هذاك les morceaux تاع الجوز. voilà ونزيدو la troisième couche. Voilà Voilà درت troisième couche. كملت كوفريتها la tarte تاعي ب la crème. دوكا انا شريت هاد ال gaufrette اللي يتباع، انا هذا هو الميكي اللي راح نديرو من الفوق. Bon هنا راهي تبان محببة، ما تنساوش هذاك درت لها الجوز، c'est pour ça تبان محببة، هذاك الجوز اللي درته لها مع الاول. مازال نزيد نغطيها، مازال نزيد ندير لها couche. Voilà هاي لك، نديروها في ال centre. Voilà voilà نلصقها مليح هكا. استناي مازال ما كملتهاش. دوكا نزيد نكمل نخدم la crème deuxième اللي راح نديرها نشبعها. انا راني حنخدم crème chantilly، ما حبيتش نكمل بهاد la crème باش ما تجينيش ثقيلة بزاف، crème chantilly خفيفة نكمل نخدم بها شبح. نطلعوا دوكا crème chantilly. انا راح نبدا نخدم la crème deuxième اللي قلت لكم اللي حنشبح بها، حنديرها crème chantilly. Crème chantilly عندي كاس ما بارد، حبيت ندير لها الحليب باش ما تجينيش ثقيلة، en plus حندير لها crème dessert. وعندي هاد الكاكاو ال noir باش يدير لي la couleur راني حبتها. نطلعوها بعد ندخلوا لها الباقي. وعندي chocolat noir تانيت، هاي لك خليتها تبرد، ذوبتها وخليتها تبرد. هاي la crème تاعنا كي كملتها، شوفوا كيفاه ثقيلة، زدت لها chocolat noir وهذاك ال crème dessert والكاكاو. دوكا نديرها في la poche à douille باش نبداو نخدمو بها. درت la crème تاعي في la poche pardon، هاي لك انا درتها طويلة باش نشبعها من les côtés. نبدا بسم الله. كملت la tarte ديالي. Voilà شوفوا هاي ليك راهي. قلت لكم الديكور اختياري. Voilà ما وريت لكمش انا كي كنت نكمل نشبح فيها parce que كل واحد كيفاش يحب يشبحها. درت لها des rosaces، درت لها العقاش هكا صاير داير، وزدت درت لها nacré doré. Voilà شوفوا voilà ها هيك la tarte تاعنا راهي واجدة. ان شاء الله نديروها دوكا تبرد، لازم تبرد باش تحكم ليها روحها la crème كاع تحكم روحها. Voilà شوفوا voilà هاي ليك. دوكا نروح نديرها تبرد، غدوه ان شاء الله نزيدو نشوفوها كي ندير لها شماع نكملوها. هاي la tarte تاعي.